الحمد لله انك رديتي على موبايلك رابي. كيفك انتي؟ اختي انتي وينك هلا؟ ليكي عمتي عم تضربني، ما في حدا بالبيت، انا لحالي، حتى متين مانو عندي. الله يخليكي خديني. ماشي ما تبكي، كله رح ينحل، رح حل كل شي فورا. لا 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 اختي، ما في شي رح ينحل ولا شي رح ينحل. متين ما بعرف لوين راح متين اختي، ما بعرف. وعمي اكرم عم يكذب على الكل. انا ما هربت من البيت، هو اخذني برات البيت مشان شوف متين بالحديقه. انا ما هربت من البيت، صدقيني انا ما هربت. عم تحكي مع داوود؟ الو رابي، الو. عم تحكي مع داوود؟ بس تحكي معي بتعملي حالك مجنونة، ومع داوود قاعدة عم تحكي مكالمة طويلة. لا مو مع داوود أبدا، عم بحكي مع أختي سارة. أختي سارة اتصلت فيه. لا تقولي عمي وحاج تعملي حالك بريئة، أنا عم متين وبس، مو عمك. ولا تحاولي تجذبي علي بهالحكي، فهمانة؟ أنا بعرف مين عطاك الموبايل، داوود مو هيك؟ مشان تخططوا كيف بدكم تهربوا، هذا اللي حكيتوا فيه؟ لا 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 لا، ما حكيت مع داوود، هي أختي سارة دقت لي. خليني أحكي لمرت أخي، هي رح تخليكي تعترفي، بثواني بتعترفي مين عطاكي هذا الموبايل وبشو كنتوا عم تحكوا. بترجاك لا تقول لعمتي، بترجاك مشان الله، هي على طول بتضربني وبتوجعني كتير، بترجاك لا تقول لعمتي. إذا بدك هذا الموبايل تعي على غرفتي بالليل وخدي. وإلا شو؟ وإلا؟ مفكرتيني خايف من حدا؟ أنا بخاف من حدا؟ أنا رح كون ناطرك بالليل. تعي خدي. متين وين رحت وتركتني؟ تعال احميني من عمي بترجاك. تعال شوف شو صاير فيني متين. ليش عم تسرق؟ هذا البيت معمول بتعب أبي، وأنا إلي حق فيه كمان. شو في إقبال؟ صاير شي؟ نعم أمي أنت كنتي عم تحكي وأنت نايمة، لهيك جيت أطمن عليكي. أنت منيحة حبيبتي؟ إيه منيحة ابني. ارجعي نامي، ارتاحي، بنحكي الصبح. تصبحي على خير.
إقبال، شوفي ابني ليش متسطح بالصالون؟ أنت منيح؟ ايه امي. لك ليش متسطح هون؟ صارت الساعة 10 الصبح، ما عندك شغل يعني؟ شو بدي اعمل اذا رحت على الشغل يا امي؟ الشغل هالفترة داير، روحتي كلها خسارة بخسارة. انت كل هالقد مهموم وما بتخبرني بشي؟ شو أنا غريبة عنك؟ ما بكفي يكون أنا مهموم بالبيت؟ شو يعني بدي لكم؟ الشركات اللي أنا متعاقد معها سكرت كلها، وأما بخصوص السيارات اللي بيشتغل عليها عطول معطلة. ابني ما بصير تيأس هيك، إذا ما اشتغلت اليوم بتشتغل بكرة، هيك الدنيا يوم إلك ويوم عليك. المشكلة ماني شايف شي منيح لقدام، ما عم تجيني غير الخسائر بس. عم فكر أسحب قرض من البنك مشان أدفع التكاليف يلي علي. تسحب قرض؟ بس ابني أنا سمعت إنه القرض بياخدوا عليه فوائد، كيف بدك تدفع؟ خليني روح واسأل عن التفاصيل من المصرف، لأنه عنا مصاريف كتير، فواتير المي والكهرباء، وفي ادويتك، وفي فواتير الورشة. من وين بدي ادفعهم؟ فروا اعملي لي كاسة شاي، راسي رح ينفجر. طول بالك ابني. الله رح يفرجها ويحل كل شيء، اطمن. تسطح شوي. إقبال، الشاي. انتبه على زين. فيني أسألك سؤال؟ عن جد أنت عم تعاني من خسارة بشغلك؟ ليش عم تسألي هالسؤال؟ ما بظنك عم تعاني من هيك خسارة كبيرة بالشغل. صرت أعرفك كتير منيح، حلي أحفظك. لو صاير معك شي ما كنت رح تكون مرتاح. يعني شو فيها إذا تصرفت أنا ونقلت ملكية البيت على اسمي؟ أبي هو يلي بنى هذا البيت بتعبه وعرق جبينه وتعب فيه كتير. أنا إلي حق فيه كمان، وما رح خليه ينباع هيك من دون سبب.